احمد ملاوي هو مسمن. ايوه ولاو مسمن، برافو عليك. ما كنتش كنعرف مسمن. كتعرف هي قداش الشبيبه. اوه سموان. لا هذا كريب، هذاك ماشي مسمن. نقولوا داير مسمن هذاك. لا لا ملاوي ملاوي. تونسيات من قسم ونصيب كيسرقوا مسمن عيني عينك بدون حشمه، والاخرى كتقول له ماشي مسمن سموه الملاوي. وحتى الملاوي هي كلمه شائعه في اللهجه المغربيه، تستخدم لوصف نوع من الفطائر معروف في الاسر المغربيه. الملاوي تنقدموا في العسل والزبده في الافطار المغربي، في الفطور المغربي. هذه السرقه عيني عينك، وانا غنجيب لكم الدلائل ديال المسمن منذ 8 قرون. يعتبر المسمن من المأكولات المغربية المشهورة والمحبوبة بين الشعب المغربي، وهو من أقدم المأكولات في المغرب اللي يعود أقدم تدوين المصريين لأكثر من 800 سنة. المسمن مني الأمازيغية، والتي تعني تراكب وتراكم، وذلك لدلالة على مختلف طبقات العجين المكدسة فوق بعضها البعض لتشكيل هذه الفطائر. كان المسمن سائدا في المغرب عهد الموحدين والمارينيين، ويعود مصدر الوصفة التي بأيدينا إلى القرن 13، حيث ذكرت في كتاب فضال الخوان في طيبات الطعام والألوان لابن رزين تيجيبي الذي عاصر الحقبتين الموحدين والمارينيين. وقد اهتم ابن رزين تيجيبي بذكر الأطعمة المغربية، فذكر منها عددا في كتابه هذا، فاستحسن منها ما استحسن واستقبح منها ما لم يعجبه. يعجن السميد أو دقيق الدرمك بالماء والملح ويعرك عركا بالغا، هذا كما جاء في الكتاب، ثم يذاب بالسمن وتمد به قطعة من العجين في المعجنة أرق ما يمكن، ثم تطوى بعدها، يدهن داخلها بالسمن وتمد مرة أخرى وتلطم باليد وتوضع في المقلاة على النار. بعدها تدهن الملة بقليل من السمن لئلا يحترق، فإذا نضجت أزيلت عن النار وضربت باليدين ضربا، غطى بمنديل، ويصنع بباقي العجين كذلك إلى آخره. جاء في الكتاب. ونتحدى أي تونسية أو أي جزائرية أو أي قبيلية أو أي مصرية المشلتت يجيبوا لي مصدر من مصادر ديالهم. احنا جبت لكم هذا قرن 13، يعني منذ 800 سنه. كنتحداكم جيبوا لي شي مصدر كيهضر على المسمن، يعني اي واحد كيدير المسمن ولو ملاوي. هذا كلام كله مغربي، تقليد في تقليد، والمغرب الاصل. اوكي. ونزيدكم معلومه اخرى، هادو بالنسبه للمغاربه الجاهلين بتراثهم وبتاريخهم، هادشي اللي كيحز في قلبي. اي بلد حكماتهم الامبراطوريه العثمانيه مسحت تراثهم مسحا، لم يبقى شيء إلا المغرب هو من حافظ على تراثه، وهو عنده تراث وتاريخ فريد